Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana Muhammad Ali. Ana min Pakistan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Adil. Ana min Pakistan. Uhibbu lughat al-Arabiyya. اسمي ناصر أنا من باكستان العربية اللغة الجميلة. السلام عليكم. اسمي محمد أويس. أنا من أمريكا. أنا مهندس في اتصالات سعودية. السلام عليكم. اسمي محمد إرفان. أنا من باكستان. أشتغل في شركة العلم. أحب اللغة العربية. اسمي عثمان أنا من باكستان أشتغل بشركة المقاولات هنا في السعودية. أنا أحب عربي كثير مع أستاذ. اسمي عامر. أنا من الهند. أستمتع جدا تعلم اللغة العربية. شكرا نور أكاديمي. Shukran Noor Academy. شكرا نور أكاديمي. Shukran Noor Academy. شكرا نور أكاديمي. شكرا نور أكاديمي. شكرا نور أكاديمي.